احنا TFS Egypt User Group بنأكد على our aims من خلال ان احنا enhance الممبرز knowledge ل Visual Studio و TFS 11 جوه شغلهم، enhance development quality من خلال ان احنا introduce best practices و solid deep and knowledge و experience من خلال ال contributors و leadership بتوع اليوزر جروب بتاعنا. بننهانس السوفت وير كواليتي من خلال ان احنا نقدم ونemphasize ونأكد على كل انواع التستنج، سواء بلاك بوكس او جراي بوكس، وايت بوكس، بيرفورمانس، كودد يو اي، لودنج. التستنج احنا وي بيليف قوي جوه ان التستنج من الحاجات الاساسيه في السوفت وير ديفلوبمنت، وليس في الكيو اي بس، لا جوه اللايف سايكل بتاعت السوفت وير، جوه صناعه السوفت وير التستنج حاجه مهمه جدا. وبالتالي احنا بيليف قوي ان الكود بتاع اليونت تيست بيبقى اكتر واهم من الكود اندر تيست. واكشولي ده في معظم بروجكت اللي اشتغلت فيها كنت بعمل كده. عشان كده كمان احنا بنتبع البيهيفير دريفن ديفلوبمنت والتست دريفن ديفلوبمنت، وبنؤمن بالفيتشر دريفن ديفلوبمنت والتوب داون ابروتش والتريبل دي. ومن خلال الرود ماب بتاعتنا تقدروا كمان ان انتوا تتعرفوا اكتر على الفيجن بتاعت اليوزر جروب بتاعنا. طيب نخش سريعا كده. النهارده بنكمل MVC Pipeline in Action Part 2 تكملة لبارت 1 المرة اللي فاتت. طيب احنا وقفنا فين المرة اللي فاتت؟ المرة اللي فاتت وقفنا بعد ما الموديل بايندر بدأ يفاليديت بارامترز. احنا قلنا هو مش بس الموديل بايندر مش بس ان هو بيبايند الداتا اللي جوه ال HTTP response سوري HTTP request اللي جايه من الكلاينت وجايه للسيرفر. مش بس ان هو بيبايند، لا ده كمان بيفاليديت البارامترز دي according لل using model validation provider. لو في رولز معموله يعني معمول لها adding، فهو بيبتدي يرن او يevaluate الفاليديشن رولز دي عشان يتاكد ان البارامترز valid or not valid. خلاص. طيب بعد كده بنبتدي نخش على حته authorization filter هيحصل له execute. دي الحته اللي احنا توقفنا عندها المره اللي فاتت. طيب عشان كده قبل ما نخش في الفلتر اكسكيوت اساسا او authorization filter او غيره، تعالوا نتعرف على هو ايه الفلتر اساسا، بنستخدمه في ايه وهو بيعمل ايه. طيب مبدئيا خلينا نقول ان اول حاجه عايزين نقول ان الفلتر في الام في سي مختلف عن الفوق فورم تماما. تمام، دي اول كونسيرن. الكونسيرن الثاني ايه هو الفلتر؟ الفلتر عباره عن اتريبيوت. احنا كلنا عارفين اتريبيوت ازاي بيتحط في الدوت نت، سواء سي شارب او الفي بي، جاست بس دوكريت كده للميثود او للكلاس بتاعنا. تمام، فهو اتريبيوت. طب الاتريبيوت ده بيعمل ايه؟ بياد اكسترا ستيبس تو ذا ريكويست بروسيسنج بايبلاين، بيخليك تقدر تعمل اكسترا ستيبس جوه الايه البروسيس بتاع البايبلاين. بقدر بيه من خلاله امبلمنت حاجه اسمها كروس كاتنج كونسيرنز، وده هيرجعني تاني او هيخليني افتح نقطه الكروس كاتنج كونسيرن، وهو فكره الفرق ما بين الاوبجكت اورينتد بروجرامنج والاسبكت اورينتد بروجرامنج. سريعا كده عشان بس ناخد اوفر فيو عن الموضوع. ان الاوبجكت اورينتد بروجرامنج كان بيغفل حته مهمه جدا، هو البارادايم نفسه بتاع الاوبجكت اورينتد ان هو بياخد الحاجه من ناحيه انها اوبجكت، وبالتالي بيغفل الحاجات المشتركه ما بين الاوبجكتس وبعضها. يعني مثلا لما اتكلم على حاجه زي السكيورتي موجوده في اكتر من اوبجكت، فانا اول ما بقول اوبجكت يبقى السكيورتي دي ملهاش مكان، السكيورتي مش اوبجكت. تمام، السكيورتي موجوده في الاوبجكت ده وموجوده في الاوبجكت ده وموجوده في الاوبجكت ده. عشان كده كان في حاجه اسمها اسبكت اورينتد، وكان في حاجات ناس كمان اتكلمت على حاجه اسمها كونسبشوال اورينتد بروجرامنج، وحاجات كتيره طلعت منها. كان دكتور هيثم حمزه يعني كان اتكلم يمكن في الحته دي. فالاسبكت اورينتد والاوبجكت اورينتد الاثنين بيشتغلوا طبعا مع بعض الافضل. باي ذا واي الجافا عامله امبلمنتيشن للاسبكت اورينتد يوزنج حاجه اسمها الويفنج. فانت الويفنج اللي هي بتبتدي تحط كود يرن في كل الاوبجكتس. خلاص، ويبتدي عمليه ان هو ايه في الران تايم بيبتدي يحصل له مزج مع الاوبجكت.
طيب ده بس الاسبكت اورينتد اوبجكت اورينتد. يبقى انا عندي الاسبكت اورينتد اللي هو الحاجه اللي فيها كروس كاتنج كونسيرن للكود بتاعي. فالفلتر بيقدر ان انا امبلمنت بيه الكروس كاتنج كونسيرن. طيب تعالوا نشوف كده مع بعض ازاي النقطه دي. لو احنا بصينا هنلاقي ان الهوم كنترولر ده مثلا انا كنت عايز عندي 3 اكشن ميثود: اندكس، اباوت، كونتاكت. انا ما كنتش عايز اللي ان اي حد يقدر ينفذ الاكشن ميثود دول الا لو كان ايه از اوثنتيكيتد. فهنلاقي ان احنا بنكرر كتابه الكود بالشكل ده. فلو خدنا بالنا هنلاقيها ان هي كروس كاتنج، لانها كانت موجوده هنا، كانت موجوده هنا، كانت موجوده هنا. تمام. طيب هنلاقي ان احنا باستخدام الفلتر مجرد ان انا احط اتريبيوت على الاكشن ميثود كده خلاص مبقتش محتاج اكتب الكود ده جواه. تمام. مش بس كده، لو شلت الاتريبيوت وحطيته على الكنترولر بقى محدش هيقدر ياكسس اي ميثود دول الا اوثورايزد. تمام. فهمنا ازاي بياد اكسترا ستيبس تو ذا بروسيس اوف ذا بايبلاين. فالفلتر ممكن يحصل له ابلاي على الاكشن ميثود او الكنترولر او حتى على الابلكيشن كله، وبالتالي يبقى دي فكره الايه الفلتر، عباره عن اتريبيوت بيبتدي اد اكسترا ستيبس للايه للبايبلاين. طيب تعالوا بقى نتكلم عن الفلتر تايبس. الفلتر تايبس عندي 4 تايبس من الفلتر. عندي الاوثرايزيشن، وده بيمبلمنت انترفيس اسمه اي اوثرايزيشن فلتر. الديفولت بتاعه اوثرايز اتريبيوت. ده بيرن بقى في الاول خالص قبل اي فلتر خلاص، وقبل ما الاكشن ميثود تتنفذ. الاكشن فلتر تمام ده بيمبلمنت انترفيس اسمه اي اكشن فلتر، والديفولت امبلمنتيشن بتاعه اكشن فلتر اتريبيوت. ده بيرن قبل الاكشن اكسكيوت وبعد الاكشن اكسكيوت. تمام، يعني بيرن قبل وبعد الاكشن ميثود. الريزلت فلتر ده بيمبلمنت اي ريزلت فلتر. الديفولت بتاعه برضه اكشن فلتر اتريبيوت. ده بيرن قبل وبعد الريزلت اكسكيوشن. اخر واحد هو الاكسبشن فلتر خلاص، وده بيمبلمنت اي اكسبشن فلتر. الديفولت بتاعه هاندل ايرور اتريبيوت. ده بيرن في حاله واحده بس، او في حاله ايه بقى؟ لو الفلتر رمى اكسبشن او الاكشن ميثود او ريزلت رموا اكسبشن. دي الحالات اللي بيرن فيها. طيب تعالوا نبص على الكود كده عشان نبقى احنا يعني واحنا بنبص شايفين الدنيا. ادي الاوثرايزيشن اتريبيوت، هنلاقيه بيمبلمنت اي اتريبيوت. ادي الاكشن فلتر اتريبيوت اللي هو اكشن فلتر اتريبيوت اكشن فلتر اتريبيوت. خليه بيمبلمنت فعلا اي اكشن فلتر واي ريزلت فلتر. عشان كده implementing الاي اكشن فلتر هي implement التو ميثود دول on action executing on action executed. لما هي implement الاي ريزلت فلتر هيبقى فيه on result executing on result executed. طيب تاني البروجكت ده طبعا اللي هو السورس كود بتاع الام في سي، وده البروجكت بتاعنا اللي بيستخدم الام في سي سورس كود مش الام في سي وبالتالي اقدر ان انا اعمل بريك بوينت واشوف الام في سي من جوه البايب لاين بيشتغل ازاي. طيب يبقى احنا شفنا فعلا ان الاكشن فلتر اتريبيوت بيمبلمنت الايه التو انترفيسز دول، بلس ان هو بينهارت من فلتر اتريبيوت.